يا اهلا بيكم يا شباب، معاكم بيتر شكري، والنهارده جاي اتكلم معاكم على حاجه بتهم وتخص كل صناع المحتوى، وهي فكره الساوند افكت. مين فينا ما بيحتاجش الساوند افكت؟ طيب هسالك سؤال، ايه اكتر حاجه بتخاف منها لما تيجي تستخدم الساوند افكت؟ هتقول لي حقوق الطبع والنشر، انه ممكن يكون عليه حقوق ملكيه فتبقى مشكله. تاني حاجه انك مش بتلاقي كل الساوند افكت اللي انت محتاجه، ولو لقيته بيكون بفلوس غاليه جدا. ايه رايك ان انا النهارده جاي احل لك كل المشاكل دي ببرنامج واحد بس؟ علشان تشوف ده هعمله ازاي، تابع الدرس ده لغايه النهايه. يا اهلا بيكم يا شباب، وزي ما شفنا في المقدمه انا جاي اتكلم معاك النهارده على برنامج عظمه في الساوند افكت. وليه انا بقول عليه كده؟ لانه مفيش ساوند افكت في الدنيا هتدور عليه الا لما تلاقيه جوه البرنامج ده، وتقدر تنزله وتستخدمه بشكل مجاني تماما. دي اول حاجه. الحاجه التانيه اللي موجوده في البرنامج انه انا بعتبره برنامج مونتاج اصلا للساوند افكت، لانك انت هو مش بس برنامج ساوند افكت، ده هو بتقدر تعمل من عليه حاجات رهيبه جدا مش موجوده في اي حاجه تاني. دي تاني حاجه. تالت حاجه ان انت تقدر تعمل دعم كامل لاي برنامج انت بتشتغل عليه جوه البرنامج ده. يعني لو انت شغال على ادوبي بريمير، لو انت شغال على ادوبي افتر افكت، لو شغال على الفاينل كات، لو شغال على اي برنامج تقدر تعمله دعم بشكل كامل. هنشوف الكلام ده بالتفصيل، بس خلينا بدون كلام كتير ندخل ونشوف هنعمل ايه. بس قبل ما ابتدي معاك الدرس، حابب لو انت يعني بقول لك لو انت حابب تشوف عظمه كتير في القناه، انزل دلوقتي اشترك فيها وفعل زرار الجرس عشان الحاجات اللي جايه هتبهرك جدا جدا جدا. يلا بدون ما نتكلم كتير ندخل ونشوف هنعمل ايه. كل اللي انت هتعمله ان انت هتدخل على الموقع اللي انا سايبه لك في صندوق الوصف او في الديسكربشن، هيفتح معاك بالمنظر ده علشان برضو ما تتعبش وتقعد تدور عليه. اهو البرنامج اللي انا جاي اتكلم معاكم عليه النهارده هو برنامج الساوند لي، وده برنامج رهيب جدا في الساوند افكت. كل اللي انت هتعمله هتدخل على الموقع الرسمي بتاعه، وهتبتدي تعمل داونلود للماك او داونلود للويندوز على حسب النظام اللي انت شغال عليه. وخلصنا على كده. وطريقة تسطيب البرنامج سهلة جدا جدا، او الانستول بتاعه سهل جدا. بعد كده هتعمل ايه؟ هتعمل تسجل بالايميل وباسورد بشكل مجاني بدون ما تدفع مليم. هتبتدي تعمل جيت ستارت من هنا كده، وتكتب الايميل بتاعك وتكتب الباسورد، وبعد كده تعيد الباسورد مره تاني وخلاص. هيبعت لك اكتيفيشن على الايميل، هتدوس عليه وبعد كده تبقى انت سجلت في البرنامج. خليني اعمل باك علشان انا اصلا مسجل عليه، وابتدي ان انا اعمل ساين ان كده بالشكل ده، وهيفتح معاك العظمه اللي انت شايفها قدامك. ليه انا بقول عظمه؟ تعالوا نشوف مع بعض. طبعا هنا لو انت دخلت كده على الساوند فري هنا كده هتلاقي كل الحاجات دي كلها فري. شايف اللي انت شايفه قدامك ده كله؟ ده ساوند افكت بشكل مجاني تماما. لو نزلت كده بص كمية الحاجات الفري قد ايه. شايف كل ما بتنزل كل ما بيدي لك حاجات تاني. شايف وكل شويه بيحصل فيه يعني تحديثات وابديتس جديده جدا. شايف كل اللي معمول عليه العلامه دي كله ده فري. لما تلاقي العلامه دي موجوده ده معناه ان هو مدفوع. وطبعا وبرضو انا مش شايف انه الثمن اللي هو فيه اصلا غالي، واساسا انت مش هتحتاج ان انت تشتري حاجه، لان هتشوف دلوقتي كل حاجه انت عايزها هتلاقيها موجوده. هو ثمنه اصلا في الشهر 14 $15، يعني كلام فاضي جدا. طيب خلينا نشوف مع بعض كده. هل هي دي الحاجات اللي موجوده بس؟ لا، اعمل سيرش، جرب تعمل سيرش كده على اي ساوند افكت انت عايزه هتلاقيه موجود. تعالوا نجرب. لو انا جيت مثلا كتبت هنا ووش اهو كده، ده حاجه مشهوره جدا. خلينا نكتب بالانجلش اهو. ده ترانزيشن انا بستخدمه كتير في المونتاج. لو دوست عليه كده بص كميه الوش الموجوده. لو جيت عملت بلاي كده بص بقى. طيب حلو، ده موجود في اي برنامج الموضوع ده، وموجود على اي موقع. زي ما احنا عارفين ان انا ممكن ادور على الاسم ده فالاقيه موجود. بس اللي مش موجود بقى على اي موقع زي ما بقول لك ان انا بعتبره برنامج مونتاج للساوند افكت. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مثلا تعال نشوف هنا كده، وخليني يعني هدور معاكم على ساوند افكتات بعد كده تاني هتلاقوها موجوده برضو. خليني اعمل معاكم حركه حلوه جدا. تعالوا نقفل او ننزل البريمير تحت. انا فاتح البريمير عشان هقول لك هنعمل ايه في البريمير اصلا. بس خلينا ننزله كده ونيجي مثلا على الاولاني ده. عجبني الساوند افكت الاولاني ده، عجبني لان هو جايب لك اكتر من ساوند افكت هنا في الوش الاولانيه. بصوا خليني اعتبر ان دي هي اللي عجبتني، فممكن اروح اعمل سيلكت عليها بالمنظر ده. وكل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هعمل دراج ودروب على الديسكتوب. اللي انا خدتها دي بس هي اللي نزلت، يعني انا ما خدتش الباقي ده كله، اخدتها بس هي لوحدها بالشكل ده. فشوفوا العظمه اللي بتحصل. انا اخدت جزء من الساوند افكت من خلال البرنامج ده. مش بس كده، ده انا لو فتح البريمير من هنا كده مثلا، وابتديت ان انا افتح البرنامج الساوند اللي ده، وابتديت اسحب ده كده واحطه على طول هنا في التايم لاين، اتحط عندي في التايم لاين على طول بالشكل ده، واقدر ان انا استخدمه اهو. يبقى انا يا اما هسحب جوه البرنامج اللي انا شغال عليه، يا اما هسحبه على الديسكتوب. دي اول حاجه. تاني حاجه، انت ممكن تعمل دعم اصلا للبرنامج ادوبي بريمير او اي برنامج زي ما انت عارف يعني، او زي ما انا قلت لك. ازاي بقى؟ بص العلامه اللي موجوده من تحت في البرنامج من هنا كده، لو ضغطت عليه بالشكل ده بيقول لي انه بيدعم البرو تولز وبيدعم الريبيتر وبيدعم او ريبير، وبيدعم هنا كده شويه برامج زي الكيوبيز، برامج صوت وحاجات زي كده، اللوجيك بتاع ابل،
تمام. طب افرض انا ما لقيتش البريمير موجود هنا، هو مش بيدعم البريمير، كل اللي انت هتعمله ان انت هتدوس على اكسترنال اديتور من هنا كده، هيفتح لك الصفحه دي، هتدوس هنا كده وهتقول له انا عايزك تدعم لي ادوبي بريمير اهو. بصوا كده، لو انا دوست على ادوبي بريمير ودوست على بريمير واوبن وقلت له سيف هنا كده، هتلاقي الادوبي بريمير اتضاف عندك. طب ده معناه ايه؟ معناه ان انا لو عجبني الساوند افكت ده او ده مثلا او ده اي واحد فيهم، هروح اعمل سيلكت عليه كده وهضغط على العلامه دي، هتلاقيه على طول دخل جوه ادوبي بريمير هنا، تقدر تاخده كده تسحبه وتحطه على طول وتستخدمه. يبقى انت تقدر تضيف له اي برنامج وتقدر تعمل دعم عليه بشكل كامل. هل الموضوع كده خلص؟ لا، ده لسه. شوف العظمه اللي موجوده زي ما قلت لك هنا، دور على اي ساوند افكت انت عايزه. تعالوا مثلا نكتب كار مثلا، بص كده، هكتب كار كده وادوس سيرش. بص الحاجات الفري قد ايه، شايف هنا الحاجات المدفوعه، لكن كل اللي فوق ده فري. خلينا اكتب مثلا دوج، بص كده مثلا اهو، كل حاجه هنا. انا مش عارف يعني احنا محتاجين ايه اكتر من كده تاني. هل العظمه خلصت لغايه كده؟ لا، ده في بقى يعني حاجات كتير جدا. تعالوا نجرب مثلا الترانزيشن او الساوند افكت اللي انا كنت كاتبه من شويه، اللي هو الوش ده، ونشوف هنعمل فيه ايه مثلا. يعني بص، لو انا كتبت وش كده وجبت ترانزيشن معين اهو مثلا زي ده، بص كده الوش اللي حصل عندي ده، انا هنا اقدر اتحكم في سرعته واقدر اتحكم في المستوى بتاع الصوت بتاعه. انا عايزه مثلا يكون واطي شويه، فتقدر تعلي وتوطي الصوت من هنا من خلال البرنامج ده نفسه. تقدر تسرع وتبطئ، انا ممكن اسرع الساوند افكت نفسه. بصوا كده، ممكن تعمله 2 اكس 4 اكس. بص 4 اكس مثلا اهو، سرعه يعني تقدر تتحكم في السرعه، تقدر تاخد المؤشر ده كده وتتحكم في السرعه بتاعتك زي ما انت عايز. فطبعا حاجه خطيره جدا. خلصنا على كده؟ لا، ده انت كمان ممكن تيجي هنا كده على الحاجات دي. لو انت دوست مثلا على العلامه اللي موجوده من تحت كده وتيجي هنا، هيفتح لك ايكولايزر. يعني ايه ايكولايزر؟ يعني انت ممكن تستخدم الساوند افكت ده تعمله بشكل زي ما انت عايز، تغير في صوته زي ما انت عايز. فانا لو مسكت اللاين ده مثلا، رحت عملت كده وعملت كده، انا غيرت في الساوند افكت نفسه. بص، غيرت في الصوت اصلا بتاعه. تقدر تعلي من هنا وتوطي من هنا ونجرب الصوت اتغير. تقدر تعمل كده. فانت اصلا الساوند افكت الواحد تقدر تعمل فيه حاجات كتير جدا. ده بالنسبه لاول حاجه اصلا موجوده هنا. خلينا نقفل الكلام ده وخلينا ندوس مثلا على دي. بس قبل ما ندوس على دي، انا عايز اقول لك على حاجه، انه البرنامج ده مش بس ساوند افكت، ده في حاجه عظمه عظمه عظمه. ايه هي بقى؟ لو انا جيت هنا كده، انا مختار الساوند، لكن هنا ممكن اختار الفويسز. يعني ايه فويسز؟ لو دخلت عليه هنا، اقدر اكتب له اي جمله ويقراها لي بالذكاء الاصطناعي. يعني ايه الكلام ده؟ تعالوا نشوف. انا عامل كده حاجه تجربه كده عجبتني جدا. لما اجي كده على الديسكتوب، انا كاتب حاجه كأن مثلا حد في المطار بيقرا الكلام اللي مكتوب ده. بيقول على المسافرين على متن الطائره رقم كذا المتجهه الى نيويورك التوجه للطائره استعدادا للاقلاع. لو انت عايز يعني تعمل الكلام ده كأنه ساوند افكت موجود في الباك جراوند، كأن واحد موجود مثلا في المطار وعايز البرنامج يعمل لك الكلام ده، خد الجمله اللي انا كتبتها دي كوبي بيست هنا كده، وتعالى شوف العظمه اللي موجوده هنا. هنا اللانجوج ممكن ان هو تلاقي فيها اللغه العربيه اهو، يعني موجود بيدعم اللغه العربيه وبيدعم الانجليش وبيدعم لغات كتير جدا. فانا عايز الكمبيوتر بتاعي هو اللي يقرا الكلام ده جوه البرنامج. انا ما طلعتش اهو، انا دخلت على الفويسز لقيت انه موجود فيه حاجه زي كده. عظمه. تعالوا نشوف كده، بيقول لك سبيك ات. بصوا، على المسافرين على متن الطائرة رقم 3546 المتجهة إلى نيويورك التوجه للطائرة الآن استعدادا للإقلاع. انا هنا بقى خليته ازاي يتكلم بصوت الطياره ده او بصوت المطار. انت هنا عندك ساوند، يعني ممكن عندك افكتات هنا تقدر تستخدمها زي ما انت عايز، اللي هي البليس اد دي. تقدر تستخدمه زي ما انت عايز، كانه ده مثلا بيتكلم من الراديو، كانه بيتكلم من تلفزيون، كانه بيتكلم جوه نادي، كانه في الايربورت، كانه طب ايه الفرق بين ده وده؟ ده في واحد جوه كانه جوه الطياره، وفي واحد كانه في المطار بره. يعني تعالوا نجرب كده. لو انا عملت كده وهتقول لي طب ده ازاي بشكل مجاني؟ هقول لك ان هو بيدي لك 25 جمله تقدر يعني تعملهم في اليوم. وهنا بيقول لك كده اهو، في اليوم الواحد، يعني في اليوم الواحد كل يوم هيدي لك 25 جمله. فانت متخيل كل ده بشكل مجاني اهو. لو انا عملت سبيك ات، على المسافرين على متن الطائرة رقم 3546. طب هل كده بس؟ لا، ده انا ممكن بعد ما عدلت في الكلام ده اقدر ان انا اعدل فيه تاني. يعني انا اخترت مثلا ايربورت هنا كده، تقدر تدخل على السيتنج وتقدر تزود الافكت اللي انت حطيته. فالسبيس اللي هي المساحه بتاعه الفراغ بتاعه المكان اللي انت بتتكلم فيه. لو انا عملت كده بلاي، على المسافرين على متن الطائرة رقم 3546 المتجهة إلى نيويورك التوجه للطائرة الآن استعدادا للإقلاع. حلو جدا. انا عجبني مثلا الكلام ده
ورحت قفلت كده، عجبني الكلام ده كله، اروح اعمل سيلكت على كل الكلام ده كده، واروح واخده كده حاطه على الديسكتوب عندي، او ان انا يعني احطه جوه ادوبي بريمير. خلص الموضوع. شايفين الفظاعه اللي موجوده في البرنامج؟ طيب انت عايز الفويس بتاعك يكون بدل ما هو سلمى تخليه شاكر مثلا، او ايوه اسمه شاكر اهو، ميل يعني ولد او راجل هو اللي هيقرا الكلام. تعالوا نجرب كده. على المسافرين على متن الطائرة رقم 3546 المتجهة إلى نيويورك التوجه للطائرة الآن استعدادا للإقلاع. انا مش عارف ايه ده، يعني ايه الفظاعه اللي معموله دي. كمان هنا عندك هيستوري، دي الحاجات اللي انا جربت ان انا اخليه يقراها اهو. فانت يعني مش بس كده، انت تقدر تحتفظ بيها جوه البرنامج وتستخدمها في اي وقت. ده بالنسبه للفويس. لكن بالنسبه للساوند زي ما قلت لك موجود هنا الساوند افكت اللي انت محتاجه واكتر كمان من اللي انت محتاجه. فانا مش عارف يعني ايه العظمه اللي موجوده دي. كمان عندي ميزه مهمه جدا هنا، وهو مثلا لو انا عاجبني ساوند افكت زي كده ومحتاج ان انا استعمله تاني، يعني لو دوست عليه كده انا مش عايز انسى الساوند افكت ده، انا عايز استعمله كتير بعد كده. فتيجي هنا تقدر تدوس على العلامه اللي موجوده هنا كده وتقول له كده اد تو كوليكشن، وتعمل له نيو كوليكشن هنا وتكتب عليه اللي انت عايزه. مثلا هكتب بيتر، بص كده بيتر ساوند افكت، خلاص، واقول له اوكي. فلما اجي عجبني ده مثلا اروح ادوس هنا كده واقول له اد تو كوليكشن كده، واقول له حطه لي جوه بيتر ساوند افكت. لو نزلت تحت كده هتلاقي انه بيتر ساوند افكت موجود هنا كده، وموجود الساوند افكت اللي انت ضفته. يبقى انت تقدر تعمل فيفورت او زي فولدر كده فيفورت فيه كل الساوند افكت اللي انت ممكن تحتاجه. طيب خلصنا على كده الكلام بتاعنا؟ لا ما خلصناش. تعالوا نشوف الساوند افكت ده اهو، انا بستعمله عادي جدا، بص كده. طيب حلو جدا، حلو جدا. ايه كمان الاوبشنز اللي موجوده هنا؟ زي ما اتفقنا ان هنا موجود ايكولايزر كده، تقدر تستخدمه زي ما انت عايز، دي حاجه. الحاجه التانيه هنا كده بيقول لك بليس ات اور ريفيرب، يعني انت ممكن تعكس اصلا الساوند افكت بتاعك. هنا بتقول له ان انا عايز اضيف الساوند افكت ده كانه جوه مطار. طبعا ده لو انت يعني عندك كلام زي اللي احنا قلنا عليه. فبليس ات دي تقدر تعمل الساوند زي ما انت عايز، تقدر تعدل فيه زي ما انت عايز. انت عايز ريبورت، عايز تي في، عايز راديو، زي ما انت عايز. يبقى حلو جدا، شيء جميل. تعالوا نفتح كمان الاوبشنز اللي موجوده هنا كده. لو فتحت الاوبشنز اللي موجوده هنا خرافه، حاجات رهيبه جدا. انت بتمنتج فعلا الاصوات بتاعتك ازاي. هنا مثلا لو جيت على السهم ده كده، بص بيعكس لك الصوت. يعني بدل ما الصوت كان بشكل معين بيخليه لك العكس، بيخليه لك يمشي العكس، كانك كده بتعمل ريفرس على ادوبي بريمير برو. تعالوا نجرب. الصوت اتعكس اهو. لو انا عملت كده الصوت معدول اهو، العكس بيحصل هنا. هنا كمان بيقول لك نورماليز، انت ممكن تعمل نورماليز للصوت. هو عارف انه لو انت بتشتغل مثلا في التلفزيون فانت ليك ليميت معين في الصوت ما ينفعش ان انت تتخطاه، وهو -6. فلو انت عايز تخلي الساوند افكت ده ما يتخطاش -6 تقدر تدوس على النورماليز كده، هتلاقيه عمل لك نورماليز للصوت، بحيث لو انت استخدمته في ادوبي بريمير او فاينل كات او اي برنامج مونتاج ما يكونش بيعدي ليميت الصوت المتاح ليك اهو. فانا لو دوست كده بيقدر ان هو يعدل مستوى الصوت بتاعي. تمام، حلو جدا اهو. لو انا دخلت على الفويس، اي حاجه عندك في الساوند مش في الفويس، تعالوا نعمل كده ونقفل ده كمان، وندور هنا كده مثلا على اي حاجه. خلينا مثلا نعمل ايه مثلا كلاب. بص كده، انا مفيش ساوند افكت دورت عليه وما لقيتوش موجود على فكره. بص كده اهو، اهو. لو انا دوست كده وابتديت ان انا اعمل نورماليز، بيعمل نورماليز للصوت بتاع الكلاب ده علشان ما يعديش الحدود بتاعته. كمان الصوت هنا يعني استيريو. الاستيريو ده بيكون عباره عن ان الصوت شغال من سماعتين، من الليفت ومن الرايت. لو انت عايز تعمله مونو بتقدر ان انت تدوس على العلامه دي، بيخليه لك خارج من سماعه واحده. عايز تخليه سماعتين، عايز تخليه سماعه واحده اهو. طبعا هو هنا لو انت حطيته على ادوبي بريمير برو هتلاقيه خارج من سماعتين، ولكن هو بيكرر لك السماعه اليمين بيخليها لك في الشمال. لكن لما تدوس ستيريو بتلاقي انه في صوت اعلى من التاني او اوطى من التاني على حسب اتجاه الناس اللي بتضحك مثلا. فانت لو عندك حد بيضحك في اليمين وحد بيضحك في الشمال مثلا، بتلاقي الصوت ده مختلف عن الصوت ده. لكن لو انت عملته مونو هتلاقيه بيكرر لك السماعه اليمين في الشمال او السماعه الشمال في اليمين. كمان لو انت عايز تعمل فيد فانت تقدر تعمل كده اهو، وتزود من هنا كده الفيد بتاع الساوند افكت وتقلله. شايف، تقدر تعمل فيد كده للصوت بقى او للساوند افكت. لو انت عندك بقى صوت الفويس اللي احنا قلنا عليه من شويه او الساوند افكت زي ما انت عايز تقدر تعمل فيه الفيد. كمان عندي اختيار هنا تاني بيعكس لك الليفت في الرايت، يعني بيخلي لك السماعه اليمين مكان الشمال والسماعه الشمال مكان اليمين. طبعا كميه اوبشنز انا مش عارف ازاي موجوده في برنامج زي كده، برنامج بسيط وسهل واغلب الاوبشنز اللي فيه اصلا بشكل مجاني. انا مش عارف هل انت محتاج حاجه تاني بعد البرنامج ده، مش عارف.
فبتمنى الدرس يكون عجبكم يا شباب. لو عجبكم يا ريت ندوس لايك على الفيديو ونشير الفيديو في وسائل التواصل الاجتماعي. وبتمنى كمان اللي لسه ما اشتركش في القناه ينزل دلوقتي ويشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان الحاجات اللي جايه هتكون عظمه جدا. شكرا ليكم واشوفكم في درس جديد.